السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة عالم الطيور. اول حاجه خوتي ما تنساوش ديروا معكم واحد لايك وتشتركوا في القناه وديروا شي كومونتير زوين بحالكم. فبالنسبه خوتي لهاد التطويرات هادو اللي كانوا كيدابزوا اخوتي وكان عندهم مشاكل على النتوه كتبيض والذكر ما كيخليهاش تحضن. ما عرفتش علاش اخوتي ما كيخليهاش تحضن. هي كانت كتقرب جيد العش كيبقى يضربها وكيبقاو يدابزوا اخوتي بزاف. كيبقى يدابزوا بزاف واخا هكاك فصلتهم حيت لهم البيض خسر لهم البيض كما قلت لكم وحيدت لهم العش. خليتهم واحد اسبوع بحال هكاك زعما باش يتوالفوا، زعما الذكر كيشوف النتوه كتشوف الذكر. ساعه والو اخوتي عاود رديتهم عاوتاني والو، كيدابزوا بزاف اخوتي بزاف، ما عرفتش علاش. واخا هكاك اخوتي النتوه راه عاودت بيضات. غنحل لكم العش دابا. اسمعوا يا اخوتي، هانتوما اخوتي ما شاء الله نتوى عاودت بيضات، ولكني ما كملتش على البيضه اخوتي. دابا راه شي يومين باش بيضات هادي، هما راه كيبيضوا كل نهار بيضين حتى تكمل البيض ديالها. فما كملتش اخوتي على البيض وكيدابزوا بزاف، ما عرفتش علاش. فالحل الوحيد اخوتي دابا هو غادي نحيد. ما عنديش الذكوره بزاف، عندي واحد النتوه وحده اخرى زايده، واحد النتوه اخرى زايده خدامه عندي محيده، ما عندهاش الذكر ديالها، مات. عندي زايده اخوتي ما عليا، غنحيد دابا نحيد هاد النتوه هادي وغادي غندير واحد النتوه اخرى جديده لهاد الذكر هذا على الله. غنوريكم دابا اخوتي النتوه اللي غادي ندير ليها ان شاء الله. يا اخوتي هي النتوه اللي غادي ندير ليها ان شاء الله. النتوه دي فايتها خدامه ومزيانه، هي هادي راه شي حاجه مزيانه حتى هي خدامه وكبيره. نديرو لها على الله. مع دابا اخوتي داك الذكر صعيب، ما عرفتش كيضرب النتوه بزاف. غادي حتى هي راه صعيبه، غندير الصعيب مع الصعيبه ونشوفوا واش غادي يديروا. غادي حتى هي اخوتي راه قاصحه حتى هي كضرب على راسها. بالنسبه لهاد البيضه هادي غندير على هاد الزوج هذا. هاد الزوج هذا اخوتي راه دابا نتوه حاضنه دابا لداخل في هذاك العش اللي كيبان لكم لي هذاك حاضنه تما. دابا اخوتي دابا غادي نخرجها وغادي نديرو ليها ان شاء الله. دابا غادي نحط لها البيضه ان شاء الله اخوتي، مع خاص ما يصلحليش دابا اخوتي تشد التليفون بيد، خاصني جوج يدين ضروري باش ما يهربوش. فدابا اخوتي غادي نحط البيضه ان شاء الله، غنحط هاد البيضه هنايا في هاد العش ونرجع لكم. دابا اخوتي صافي راني حطيت ليها البيضه كما كتشوفوا، راه خرجت من العش، اخوتي. دابا ترجع لي ان شاء الله. وبالنسبه لهادو اخوتي دابا غادي نحيد هاد النتيوه هادي. دابا باش نحيدها وغادي ندير نتيوه جديده، بقاو معايا. فهادوما اخوتي دابا غادي ندخلو هاد النتيوه هادي ان شاء الله ونجبدو النتيوه الاخرى. ها هي اخوتي النتيوه حنا خلقناها، دابا غادي نجبدو. خاصنا نجبدو فين هي النتيوه الاخرى. ها هي اخوتي كيتلفوا ليا، فين هي؟ ها هي. كنبقاش عاقل عليها اخوتي، كيتلفوا ليا بحال نفس اللون. هذيك فيها اخوتي واحد الشريطه اللي فيها باش كنعرفها، فيها واحد الشريطه في الجنب. ها هي فوق دابا، ها هي اخوتي شديتها. ها هي نتيوه ما شاء الله. ها هي اخوتي نتيوه، شتوها راه فايت لها خدامه ونتيوه مزيانه. دابا غادي ندخلها اخوتي، شوفوا واش يصلح لي نصور لكم. مع هاد القفص اخوتي كما كتشوفوا معوج، ما يصلحليش نحط التليفون فوق. شوف الا صلح لي، كان مزيان. ها انتم اخوتي صافي. دابا اخوتي نخلي لهم نفس العش،
نفس العش اللي غادي نخلي اليوم، حيت راه مقاد واقيلا. غادي نشوف انا الا نتوما عجبها العش وبيضات فيه راه مزيانه. نتوما خوتي العش راه باقي مزيان ماشي. ولا دابا نشوف اخوتي نقدر نحيد لهم المواد تاع التعشيش اللي في هنايا ويعاود يبني داك العش من جديد. واقيلا غادي نحيدهم اخوتي، واقيلا نحيدهم ما عرفتش، تنشوف. فانتوما اخوتي صافي قررت نحيد اليوم مواد التعشيش باش تعاود انتوازي تعاود من جديد ان شاء الله، باش ما تبني العش كما بغات هي. صافي اخوتي دابا نحيد ليه سميتو مواد تاع التعشيش. دابا نخليهم اخوتي بحال هكا، ما نعطيهمش المواد تاع التعشيش في الاول، غنخليهم حتى يولفوا، حتى تولف انتوا عاد عاد نعطيهم مواد تاع التعشيش باش يبنيو ان شاء الله من جديد. ما نخليهم هكا يتوالفوا، نعطيهم مواد تاع التعشيش ديك الساعه جديده ويعاودوا يبيضوا ان شاء الله باذن الله. حتى اخوتي والو كيدابزوا ليا بزاف اخوتي، ما عرفتش علاش. كانوا بخير اخوتي والله الا كانوا بخير. فطنت عندهم الفريخات، التبيضه الثانيه تاعها صافي مبقاش كيخليها. فان شاء الله دو يكونوا مزيانين ان شاء الله، داك النتيوه مبقاوش يدابزوا. فاخوتي كنشكركم على المتابعه، والى فيديو جديد ان شاء الله تعالى. واي سؤال اخوتي بغيتوه ولا اي شي حاجه ما عليكم تكتبوا ليها في التعليقات وغنجاوب ان شاء الله كل شيء اللي بغى شي سؤال ولا اي حاجه. فشكرا اخوتي والى فيديو جديد ان شاء الله. ما شاء الله. شفت اخوتي القحة ما شاء الله تبارك الله. يلا دخلت اخوتي دابا دخلتها. هو القحة ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن.